ما الذي اشتهر به سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه؟ اشتهر رضي الله عنه بعدة أمور، منها أولا العلم بالأنساب، كان رجلا عالما بأنساب العرب ومشهورا بين قريش في هذا الأمر، فهو عالم من علماء الأنساب وأخبار العرب، وله في ذلك باع طويل. تروي السيدة عائشة رضي الله عنها فتقول: إن أبا بكر أعلم قريش بأنسابها رضي الله عنه وأرضاه. هذا بالنسبة لأمر من أمور التي اشتهر بها. الأمر الثاني، كان يشتهر بالتجارة، كان في الجاهلية تاجرا، دخل بصرى من أرض الشام للتجارة وارتحل بين البلدان، وكان رأس ماله 40,000 درهم، وكان ينفق من ماله بسخاء وكرم، عرف به في الجاهلية. إذا أنفق ماله يعرف أن أبا بكر كريم في الجاهلية، هذا وقبل الإسلام. ثالثا من الأمور التي اشتهر بها سيدنا أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه موضع الألفة بين قومه وميل القلوب إليه. يذكر ابن إسحاق في سيرته أن قريشا كانت تحبه، وكانوا يألفونه ويعترفون له بالفضل العظيم والخلق الكريم. وقد قال له ابن الدغنة حين لقيه مهاجرا، عندما أراد الهجرة فلقيه رجل من قريش اسمه ابن الدغنة، فقال له كلاما، قال: إنك لتزين العشيرة وتعين على النوائب وتكسب المعدوم وتفعل المعروف. فعلق على هذا الكلام الإمام ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى، فقال في تعليقه على قول ابن الدغنة: ومن أعظم مناقبه، أي مناقب سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، أن ابن الدغنة سيد القارة لما رد عليه جواره بمكة وصفه بما وصفت به السيدة خديجة رسول الله صلى الله عليه وسلم. تشابه وصف ابن الدغنة، طبعا ابن الدغنة كان قد أجار سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله عنه في داره من قريش، فحين ذاك حينما أراد أن يترك ويهاجر، أن يرد إليه جواره ويهاجر إلى المدينة المنورة، وعلم ذلك ابن الدغنة، قال له هذا الكلام. وكان ابن حجر يقول: من العجيب ومن الفضائل أنه وصفه كما وصفت السيدة خديجة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتطابق الوصفان تقريبا أو تشابها وتقاربا، فهذا من فضائله رضي الله عنه وارضاه. أيضا من الأمور التي اشتهر بها سيدنا أبو بكر رضي الله عنه وارضاه أنه لم يشرب الخمر في الجاهلية أبدا، كان أعف الناس في الجاهلية، حتى إنه حرم على نفسه الخمر قبل الإسلام. فقد قالت السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها: حرم أبو بكر الخمر عن نفسه أو على نفسه، فلم يشربها في جاهلية ولا في إسلام. وقد أجاب الصديق رضي الله عنه من سأله: هل شربت الخمر في الجاهلية؟ فقال: أعوذ بالله. فقيل له: ولم؟ قال: كنت أصون عرضي وأحفظ مروءتي، فإن من شرب الخمر كان مضيعا لعرضه ومروته رضي الله عنه وأرضاه. هذه أيضا من الأمور التي اشتهر بها. خامسا من الأمور أيضا التي اشتهر بها أنه لم يسجد لصنم أبدا قط. يقول هو عن نفسه رضي الله عنه وأرضاه: ما سجدت لصنم قط، وذلك أني لما ناهزت الحلم، أصبحت في سن، يعني بلغت سن الحلم، اقتربت من البلوغ، لما ناهزت الحلم أخذني أبو قحافة بيدي، أبو قحافة والده أخذني بيده، فانطلق بي إلى مخدع فيه أصنام، فقال لي: هذه آلهتك الشم العوالي وخلاني، ثم ذهب وتركني. فدنوت من الصنم وقلت له: إني جائع فأطعمني، فلم يجبني. فقلت: إني عار فاكسني، فلم يجبني. فألقيت عليه صخرة فخر على وجهه، سقط الصنم على وجهه.
بعد هذا ليس من العجب من كانت هكذا أخلاقه وهكذا تفكيره واعتقاده أن ينضم إلى ركب الحق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا. وهذا ينطبق على سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه.